السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها التلاميذ الأعزاء على قناتكم قناة تعلم الرياضيات في دقائق. إذا بزاف ديال التلاميذ كيسولوني بغينا الدرس ديال النظامات، بغينا الدرس ديال الدالة الخطية باللغة الفرنسية parcours international، بغينا نماذج ديال الفروض الثانية الدورة الثانية، بغينا نماذج ديال الفروض الثالثة الدورة الثالثة، بغينا نماذج ديال الامتحان الجهوي، كيفاش تستعد الامتحان الجهوي، كيفاش تستعد لأي حاجة في الثالثة إعدادي. هنا غادي نشرح لكم بالتفصيل شنو ديروا، كيفاش توجدوا مزيان للثالثة إعدادي، وأي حاجة بغيتوها تلقاوها هنا في هاد القناة ديالنا. شنو غادي دير؟ أول حاجة كتمشي لل recherche، ولا إلا كنتي abonné غادي تطلع لك، كدير تعلم الرياضيات في دقائق، كدير recherche، كتطلع لك القناة ديالنا كما كتشوفوا. هذه هي قناة تعلم الرياضيات في دقائق. كتكي على القناة كتمشي تشوف. اذا هنا accueil vidéo، دابا راني مخدم بالتليفون، اذا الا كنتي في ال PC ولا في التلفازه ولا في التليفون نفس الحالة هكا غادي يطلع لك. كما كتشوف غادي تمشي لل playlist، playlist غتكي هنا في playlist، ها هما playlist، غتكي على هاد الشرطة هذه تحت كيطلعوا كاملين ال playlist. امتحانات محليه دازو، ترتيب العمليات، مبرهنة الطاليس، الثاني اعدادي، القوى، l'anglais، motivation، الهندسة الفضائية، الاحصاء، الغاز، امتحانات جهويه. شوف مثلا اذا دخلنا الامتحانات الجهوية غادي نلقاو هنا بزاف د النماذج ديال الامتحانات الجهوية، correction examen régional، فروض examen، يعني الرام هنا ديال الامتحانات الجهوية. صافي، امتحانات جهويه، النظمات هما اللي كيسولونا على النظمات، الدالة الخطية والداله التالفيه هي كتكي هنا، غتلقاهم باللغة الفرنسية واللغة العربية، الشرح، التمارين، كلشي غتلقاه هنا في القناة. معادلات مستقيم باللغة العربية وباللغه الفرنسية، فيتاغورس، الفروض مثلا هنا الفروض غادي تمشي للفروض، هذا الفرض الاول نموذج جوج باللغة العربية باللغة الفرنسية، غتهبط غتلقى الفرض محروس رقم جوج الدورة الثانية باللغة العربية، ها هو فرض محروس رقم جوج الدورة الثانية باللغة العربية، ها هما باللغة الفرنسية، correction des contrôles de semestre 2 correction 2، نماذج كثيرة. وتلقى الفرض الثالث ديال الدورة الثانية، فرض محروس رقم 3 الدورة الثانية، يعني اي حاجة في الثالثة اعدادي، الدروس، التمارين، الفروض وما الى ذلك تلقاها هنا في القناة. اذا كما كتشوفوا مبرهنات فيثاغورس، المعادلات، يعني الحاجة اللي ما فهمتيهاش غادي تلقاها هنا في القناة. وكاين هنا واحد في playlist motivation. دابا هنا في motivation شي حاجة اللي تعاونك كيفاش نوجد الجهوي في برنامج قصير، احسن برنامج هذا باش توجد الجهوي، الاطار المرجعي، المراجعة السريعة والفعاله، الاخطاء اللي خصك تجنبها في المراجعة، كيفاش نضمن اكثر من معدل في الجهوي، الاسئلة الاكثر تكرارا في الامتحان الجهوي. هذا الفيديو مهم جدا جدا، يعني الاسئلة اللي كيتكرروا بزاف في الامتحان الجهوي باش تجيب نقطة مزيانه، كيفاش نضمن نقطة مزيانه، كيفية التعامل مع ورقة هذه، هذا عاود فيديو اخر مزيان، كيفاش تتعامل مع ورقة الامتحان ما تخلعش وتتغلب على الضغط، تعلم طريقه البرهنه حيت عندكم المتجهات وما الى ذلك، يعني خصك تتعلم كيفاش البرهنه، نصائح مهمة للاستعداد الجيد، شنو خصني ندير كل ما جاء. ويعني في هاد ال motivation غير كتلقى شي حوايج مهمة، علاش النقط ديال الجهوي مهمة اللي غادي تفيدك باش توجد مزيان الامتحان الجهوي. اذا كما كتشوفوا la chaîne ديالنا اي حاجة، يعني بلا ما تسول تمشي للقناة، ال playlist، الحاجة اللي بغيتيها غتلقاها تما. يعني ان شاء الله كلشي، ومازال نزيد لكم فيديوهات اخرى باش ان شاء الله تجيبوا نقطة مزيانه في الامتحان الجهوي وتفرحوا والديكم. اذا الا عجبك الفيديو بارطاجيه مع صحابك باش تعمل فائدة، like وشي commentaire زوين، وبالتوفيق.